بدرس اليوم قال لنا معلمنا ابدأوا اللعب، أريحوا الفكر والبدن، أزيحوا عنكم التعب، أزيحوا عنكم التعب. ركبنا أول الأمر كمثل الريح إذ نجري، أسامة فاز بالصبر أرى زملاءه العجبا. ركبنا أول الأمر كمثل الريح إذ نجري، أسامة فاز بالصبر أرى زملاءه العجبا، أرى زملاءه العجبا. وكان بلعبة القفز يزاحم الفتى فوزي، أسامة نال بالفوز وسام القفز إذ وثبا. وكان بلعبة القفز يزاحمه الفتى فوزي، أسامة نال بالفوز وسام القفز إذ وثبا، وسام القفز إذ وثبا. بدرس اليوم قال لنا معلمنا ابدأوا اللعب، أريحوا الفكر والبدن، أزيحوا عنكم التعب. بدرس اليوم قال لنا معلمنا ابدأوا اللعب، أريحوا الفكر والبدن، أزيحوا عنكم التعب، أزيحوا عنكم التعب. وفي ساح وميدان ينافسه الفتان، فكان أسامة الثاني فهنأ من له غلبا. وفي ساح وميدان ينافسه الفتان، فكان أسامة الثاني فهنأ من له غلبا، فهنأ من له غلبا. فللألعاب أوصاف وأحكام وأعراف، وإيثار وإنصاف، فكن من يحسن الأدب. فللألعاب أوصاف وأحكام وأعراف، وإيثار وإنصاف، فكن من يحسن الأدب، فكن من يحسن الأدب، فكن من يحسن الأدب. فكن من يحسن الأدب، فكن من يحسن الأدب.